بسم الله ما شاء الله، زي القمر. عيون حضرتك الحلوين يا عمي. أنا بقى سهيت يوسف وخدت نمرتك مع الموبايل وكلمتك علشان عايزك في حاجة واحدة بس. تحت أمر حضرتك، اتفضل. أنا عايزك بقى ترجعي ليوسف وتتجوزه وتريحونا كلنا. يا بنتي يوسف بيمر بفترة مش كويسة وصعب، فترة عدم اتزان. ابني تايه يا هند، واقف بين طريقين مش عارف يمشي في انهي طريق. خليك انت طريق وسكته. حضرتك عارف يوسف عمل ايه فيا؟ مهما عمل ومهما عملتي ومهما حصل بينكو، ما دام بتحبوا بعض كله هيعدي. بس انا مبقتش متاكده خلاص من حب يوسف. لا لا، ده بيحبك جدا، بيحبك جدا. انا سمعته من عيشه، انا ايام ما كنتوا مع بعض في الجواز، يعني يخليني ابصم لك انه بيحبك. ارجعي له يا بنتي وانت الكسبانه. يوسف راجل وظهر وسند وبيحب الحياه. انت بس حاولي تحسسيه ان الحياه ما بينكم هتبقى ما فيهاش مشاكل ولا عقد ولا كلاكيع. اوعدك يا عمي، اوعدك اني هحاول. الله يريحك يا بنتي، الله يخليك. بصراحه يا عيوش، انا كل اللي فارق معايا دلوقتي ان يوسف يعيش مرتاح ومبسوط مع ناس بتحبه وبتخاف عليه. فكره اننا نرجع لبعض دي انا سايباها له، مش هزن عليه فيها. انا اكيد نفسي نرجع بس مش هقدر اطلبها منه. لا، لازم تطلبيها منه، ولازم تزني كمان، عشان انت لو ما طلبتيهاش منه هو عمره ما هيطلبها منك. يا حبيبتي، مفيش اي راجل هيروح لبنتي ويطلب الجواز منها من غير ما هتكون هي بتزن عليه. يا قلبي، يعني انت لازم تزني ولازم تطلبي علشان يبقى بتاعك. ايوه، بس انت عارفه ان ابنك ما بيجيش بالطريقه دي. لا، انا عارفه ابني كويس قوي هيجي بالطريقه دي، بس انت بس زني احسن ما حد تاني يجي يزن عليه زي الانسه هند وتاخده منك. طب سيبيني افكر. لا، مش هتفكري، انت لازم تطلبيها منه وتفضلي تزني. ومع الزن ده بقى يا حبيبتي لازم تبقي حنينه لطيفه لذيذه رقيقه، ولازم كمان تطمنيه ان حياتك معاه هتكون كلها سعد وهنا من غير لغم ولا هم ولا نكد. يغدي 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 يغدي. في ايه بتبصي كده ليه؟ مستغربة وجودك هنا بصراحة. مستغربة وجودي؟ لا والله انا مستغربة وجودك. مستغربة ازاي يعني؟ ما انت عارفة ان عيوش تعتبر مامتي. وانا كمان انكل جوزتي، بعتبره زي بابايا بالظبط. اه، انت لقيتي سكة عيوش مقفلة قلتي تلعبي على الناحية التانية، صح؟ مش ذنبي بصراحة ان بابا عايزني ابنه. براحتكم، الوم الكلمة في الاخر كلمة عيوش. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتشت، ما تخليش حاجة تفوتك.